مشاهدينا متابعينا، أهلا وسهلا بكم في درس جديد من الدروس التقنية. درس اليوم بإذن الله سوف يكون حول مشاكل أو حول حلول وطرق معالجة إشكالية أو مشكلة اختفاء القرص الصلب من الكمبيوتر. فكما تلاحظون هناك قرص صلب متصل بالحاسوب ولكنه لا يظهر في هذا المكان. فإذا ذهبنا إلى إدارة الأقراص مثلا سنضغط على خصائص ونذهب مباشرة إلى نأتي إلى الكمبيوتر ونضغط على إدارة، ثم بعد ذلك نضغط على نعم ونأتي إلى إدارة الأقراص. فستلاحظ بأن بعض الأقراص لا تظهر علما أنها متصلة. فكما تلاحظون هذا القرص يقول لي بأنه غير مخصص، حجم القرص هو 465 جيجا بايت ولكنه لا يظهر على الكمبيوتر الشخصي. طبعا هذه المشكلة قد تخلق أو تؤرق العديد من المتابعين، خاصة الأشخاص الذين يكون لديهم مجموعة من الأبحاث أو من الدروس أو مقاطع الفيديو أو حتى ألعاب أو برامج، ويقوم بوضعها على القرص الصلب، ثم بعد ذلك يتفاجأ بأن الحاسوب لا يقرأ القرص الصلب أو أن القرص الصلب مختفي. وطبعا من خلال هذا الدرس سوف نعالج بعض الخطوات التي يمكنك من خلالها حل هذه المشكلة حتى يظهر القرص الصلب، وتتمكن عزيزي المشاهد من استرجاع كل الملفات أو الألعاب أو أي شيء موجود على القرص الصلب سيعود كما لو أنه كما كان، كما لو أن ليس فيه أي مشكلة. وطبعا أعتذر عن هذه المقدمة الطويلة، وإذا كنت تعاني من أحد هذه المشاكل فما يجب عليك أو متابعة هذا الدرس أو هذا الشرح خطوة بخطوة لكي تتمكن من استرجاع جميع الملفات. طبعا أول خطوة يتعين القيام بها في حالة أن القرص الصلب ظاهر هنا، ولكن عندما تقوم بالضغط عليه يعطيك مشكلة، مثلا أنه لا يمكن فتح القرص الصلب. في هذه الحالة فقط عزيزي المتابع تأتي إلى هذا المكان، مكان البحث، وتكتب CMP أو موجه الأوامر باللغة العربية CMP بهذه الطريقة، بالفرنسية CMP وباللغة العربية موجه الأوامر، وتقوم بتشغيله كمسؤول من هنا أو من هنا، تشغيل موجه الأوامر كمسؤول. ثم بعد ذلك تكتب في هذا المكان شيك ديسك بهذه الطريقة، ثم فراغ، ثم حرف الذي يحمله القرص الذي فيه مشكلة. مثلا لنفترض أن القرص الدي هو الذي يحمل هذه المشكلة، فقط ما علي هو أن أكتب هنا حرف الدي، في هذا المكان أكتب الدي ونقطتين، ثم أضغط على أونتري، وسيتم حل جميع المشاكل الموجودة في القرص. كما تلاحظون يتم مباشرة حل المشاكل الموجودة في القرص. تترك موجه الأوامر يعمل إلى نهايته، وبعدها ستجد بأن القرص الصلب يتم قراءته بشكل صحيح. هذه أول طريقة. الطريقة الثانية عزيزي المشاهد في حالة أن القرص الصلب خارجي، غير مثبت داخل الحاسوب أو داخل الجهاز، مثبت يكون مربوط بواسطة وصلة USB. في هذه الحالة فكل ما عليك هو تتوفر على هذا البرنامج. البرنامج يحمل اسم ISOS Partition Recovery وهو مجاني. سأضع لكم إن شاء الله رابط تحميله أسفل هذا الفيديو. فيما يخص طريقة تحميل البرنامج عزيزي المتابع سنضع لك رابط تحميل البرنامج في الوصف أسفل الفيديو. ستضغط على الرابط مباشرة، سيتم ارسالك إلى هذه المقالة التي تتضمن مجموعة من المعطيات بخصوص هذه المشكلة والمشاكل التي يمكنك معالجتها من خلال البرنامج. تنزل مباشرة للأسفل ستجد رابط تحميل البرنامج، وأيضا رابط تحميل البرنامج زد لفك الضغط على البرنامج أو على الملف تضغط على رابط التحميل، سيتم ارسالك مباشرة إلى هذه الصفحة، تنتظر مرور 10 ثواني، ثم بعد ذلك تضغط على اضغط للانتقال للرابط، سيتم نقلك مباشرة إلى موقع البرنامج. ستضغط على فري داونلود بهذه الطريقة وتعلم بأنك لست ببرنامج روبوت بالضغط في هذا المربع، وتنتظر مرور هذه الثواني، ثم بعد ذلك تضغط على Create Download Link. كما تلاحظون حجم البرنامج فقط 17 ميجا. تضغط على Create Download Link، ثم بعد ذلك تضغط على Click Here to Download بهذه الطريقة، وسيتم تحميل البرنامج. سنعود ونضغط مرة أخرى هنا، ثم نقوم بحذف هذه الصفحات لأنها مجرد إعلانات. نضغط على بدء التحميل. أنا سبق لي أن قمت بتحميل البرنامج، هذا هو البرنامج. سنضغط بالزر الأيمن للفأرة، ثم مباشرة نضغط على Extract to Partition Recovery بهذه الطريقة. إذا طلب منكم بين كود فقط تضغط على 1 2 3 1 2 3، هذا هو الباسورد، ثم تضغط على OK بهذه الطريقة. كما تلاحظون تم فك الضغط على البرنامج. في بعض الأحيان يتعين عليك عزيزي المتابع أن تقوم بإيقاف الويندوز ديفندر، وذلك من خلال الضغط على إعدادات بهذه الطريقة، ثم الخصوصية والأمان، ثم أمن ويندوز، ثم تأتي مباشرة إلى هذا الخيار الأول، وتأتي إلى جيغي للبارامتر وتقوم بتعطيل الويندوز ديفندر بهذه الطريقة. تقوم بتعطيله وبعد أن تقوم حين تقوم بتثبيت البرنامج تعود وتقوم بعمل له أكتيف. تضغط بالزر الأيمن للفأرة وتقوم بتثبيت البرنامج.
بهذه الطريقة. تقوم بتشغيل كمسؤول وتضغط على نعم، ثم تضغط على next، ثم تضغط على I accept، ثم تضغط على next، ثم next، ثم next أو نعم عفوا، ثم next. وهنا يقول لك بهل تريد من البرنامج أن يجعل لك أيقونة على سطح المكتب؟ قل له نعم وأضغط على next. ويتم الآن تثبيت البرنامج. ننتظر قليلا، ثم بعد ذلك نضغط على finish. تم تثبيت البرنامج بطريقة صحيحة. نقوم بفتحه، وكما تلاحظون تمت عملية التثبيت. لنتابع باقي الخطوات لاسترجاع الأقراص الصلبة المخفية أو التي فيها مشكلة رام. مباشرة تقوم بتحميل هذا البرنامج وتقوم بتثبيته بطريقة عادية next حتى يتم تثبيت البرنامج. ثم بعد ذلك تضغط على partition recovery بهذه الطريقة، ثم تنتظر قليلا إلى أن يتم فتح البرنامج. هنا ظهرت لنا كل الأقراص الموجودة أو المربوطة على الحاسوب. فكما تلاحظون هذا هو القرص الذي فيه مشكلة، لا يظهر هنا. القرص يعني 465 جيجا لا يظهر في هذا المكان. فكل ما عليك عزيزي المشاهد هو أن تقوم بالتعليم على القرص الذي فيه مشكلة، ثم بعد ذلك تضغط على next، ثم بعد ذلك تضغط على next وتضغط على fast. في حالة أن القرص يعني فيه مشاكل كبيرة أو ظننت أنه يحمل مجموعة من الفيروسات فيمكنك التعليم على خيار complete. أما إذا كان القرص صلب يعني فقط مشكلة صغيرة فتتركه على fast، ثم تضغط على next. ثم بعد ذلك سيظهر لك بأنه لا يعمل أو شيء من هذا القبيل، ولكن انتظر بعض الوقت وستلاحظ بأنه يتم إصلاح القرص. وكما تلاحظون ظهرت لنا الأقراص. القرص الأول الذي كان يعني الذي عليه النظام 75 جيجا، والقرص الثاني 351 جيجا. كما تلاحظون بدأ البرنامج في العمل وننتظره إلى الانتهاء. طبعا في بعض الأحيان عزيزي المتابع كل ما عليك في حالة عدم ظهور القرص، كل ما عليك هو أن تقوم بإعادة تشغيل جهاز الكمبيوتر. ولكن قبل يعني إعادة تشغيل جهاز الكمبيوتر يجب أن يكون القرص موصول بالحاسوب لكي يقرأه من البداية. وفي حالة يعني أنك قمت بهذه الخطوة ولم يعني تنجح معك، فكل ما عليك هو اتباع هذه الخطوة التي نباشرها الآن عن طريق هذا البرنامج. ويأخذ بعض الوقت، ربما 5 دقائق 10 دقائق حسب يعني سرعة الجهاز وحسب مساحة القرص. كما تلاحظون القرص هنا 465 جيجا، فسيأخذ بعض الوقت، ربما 15 دقيقة. كما تلاحظون البرنامج يعمل بشكل صحيح وهو يشارف أو وعلى أبواب الانتهاء، وهو يأخذ مدة طويلة إذا كان القرص يعني بحجم كبير. أما إذا كان قرص يعني عليه فقط بعض الملفات وكذلك حجم صغير فالأمر سيتم بسرعة قصوى. طبعا البرنامج هنا يظهر لك جميع الأقراص التي يعني فيها أعطاب، ويعني يمكنك أنت أن تعلم على الأقراص التي تريد استرجاعها. فإذا كنت يعني متأكد بأن البرامج موجودة على هذا القرص بحجم 242 جيجا، فيمكنك استرجاع هذا القرص لوحده فقط من خلال التعليم عليه من هذا المكان، ويمكنك استرجاع جميع الأقراص. ولكن قبل القيام بالتعليم على الأقراص، فكما تعلمون بأن القرص الصلب لا يمكنه أن يتجاوز يعني التقسيم أكثر من 4 مرات. فلكي نتأكد كم عدد تقسيمات القرص الصلب حتى لا نقع في أي خطأ، فنأتي إلى إدارة الأقراص ونأتي إلى القرص المعني. وكما تلاحظون القرص الصلب هنا موجود فقط غير مخصص، يعني ليس هناك أي قسم، وبالتالي يمكنك في هذا المكان اختيار إلى حدود 4 أقراص. لا يمكنك التعليم على جميع الأقراص هنا. يعني إذا قمت بالتعليم على 6 أقراص في هذا المكان فالبرنامج لن ينجح معك، فقط يمكنك التعليم على يعني إلى حدود 4 أقراص. فمثلا أنا لدي القرص الذي أريد استرجاعه، كما تلاحظون البرنامج تم العملية بنجاح، والآن ما علي إلا اختيار الأقراص التي أريد استرجاعها. فمثلا أنا أعلم بأن البرامج أو الملفات التي أريد استردادها موجودة على هذا القرص، مثلا الذي بحجم 75 جيجا. فكل ما عليه هو أن أقوم بالتعليم على كل الأقراص التي أحتاج استرجاعها في حدود 4 أقراص. والأقراص التي سأقوم باسترجاعها هي هذه 3 أقراص، يعني القرص الأول والثاني وكذلك القرص الثالث، وأقوم بالتعليم عليهما في هذا المكان. كما تلاحظون أنا قمت بالتعليم على الأقراص التي أريد استرجاعها في هذا المكان. أنا أقول الكلام وأكرره مرة أخرى حتى يعني إذا كان هناك شخص مبتدئ أو لا يفهم في مجال الحاسوب، ربما طالب
يعني ورسالته أو بحثه في الدكتوراه على قرص من الأقراص الصلبة، فأنا أقول الكلام وأكرره حتى لا يقع أي خطأ بإذن الله. إذا أنا قمت باختيار الأقراص الذي أريد استرجاعها. هذا القرص الأول يعني أعلم عليه باللون الأزرق وأذهب وأتأكد بأنني قمت بالتعليم عليه في هذا المكان. أنا يعني قمت بالتعليم على الأقراص التي أريد استرجاعها. بعد ذلك بعد أن أتأكد من الأمر أضغط على بروسيد بهذه الطريقة وسيتم استرجاع الأقراص. كما تلاحظون ستظهر الأقراص مجرد أن ينتهي البرنامج، ستظهر الأقراص في هذا المكان. ننتظر إلى يعني أن تنتهي هذه العملية. كما تلاحظون القرص صلب بحجم 500 جيجا، وهو قرص يعني من نوع HDD ولا HDD، فالعملية تأخذ بعض الوقت. وكما تلاحظون تم استرجاع جميع الأقراص تم استرجاعها بطريقة صحيحة. كما تلاحظون القرص الذي عليه 300 جيجا قد عاد، ويعني والبرامج كلها كما هي. كما تلاحظون جميع البرامج موجودة في هذا المكان، أيضا الألعاب، أيضا يعني نسخ الويندوز كانت بحجم 32 جيجا، قمت باستعادتها بشكل صحيح. أيضا لو كان لديك بحث مثلا بعض رسائل المصدر تم استرجاعها بطريقة صحيحة ويمكنني فتحها. كما تلاحظون هي تعمل بشكل صحيح، يعني أن القرص الصلب عاد كأن شيئا لم يحدث له. كما تلاحظون سأقوم بفتح الرسالة. قمت بفتح الرسالة وكما تلاحظون يعني يعمل بشكل صحيح. يعني برنامج رائع جدا، ويمكنك أيضا استرجاع يعني الصور والملفات وأي شيء محذوف على القرص الصلب يمكنك استرجاعه. وفي حالة أن القرص الصلب فقط عليه عطب فيمكنك استرجاعه بالطريقة التي قمت بشرحها. أيضا إذا ذهبنا إلى مكان الأقراص أو إدارة الأقراص سنلاحظ بأن الأقراص التي قمنا باسترجاعها عادت، يعني كما تلاحظون جميع الأقراص عادت بشكل صحيح. وأيضا جميع الملفات التي كانت موجودة على القرص عادت بشكل صحيح. كانت هذه خطوات استرجاع الملفات أو إعادة إظهار القرص أو الأقراص الصلبة المخفية. إذا كان القرص الصلب مخفي ولا يظهر يعني عندما تذهب إلى هذا الكمبيوتر تجد بأنه لا يظهر، فكل ما عليك هو تنفيذ هذه الخطوات، وإن شاء الله فإن الطريقة يعني 100% ستنجح معك. وخاصة إذا استعملت هذا البرنامج فكن على يقين بأن الطريقة أو أن الأقراص ستعود وستعمل بشكل صحيح، ولكن المطلوب هو تنفيذ الخطوات يعني بحذافيرها كما في الشرح. أتمنى أن تنجح هذه الطريقة معكم، وأتمنى من صميم القلب إذا لم تكن مشترك في القناة أن تشترك في القناة، فنحن نتشرف باشتراكك في القناة. أيضا إذا نجحت معك الطريقة فيمكنك ترك تعليق محفز وأيضا لايك للفيديو. وإلى هنا ينتهي درسنا لهذا اليوم. ألقاكم إن شاء الله في درس آخر وفي شرح آخر، وإلى اللقاء. كملاحظة فجميع يعني البرامج التي استعملتها ستجدونها على يعني أسفل الفيديو، ستجدون الرابط أسفل الفيديو، وستجدون مقالة تحمل معلومات عن عن الشرح الذي قدمته الآن، وستجدون أيضا الروابط يعني روابط التحميل المباشر للبرامج التي استعملتها في هذا الشرح. ألقاكم في وقت آخر وإلى اللقاء.